خوتنا، نبديوها بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين وعلى حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي خوتنا. المحل راه عندنا متواجد في بوجليده في تلمسان. رانا داير لكم ال numéro تاع المحل، واللي بغى يشري يوصل له للدار رانا دايرين له الواتساب، نتعاملوا عبر الواتساب، رقم الواتساب ثاني من الفوق. خوتنا سلعتنا باينة وحانوتنا معروف واسمنا ما نلعبوش فيه، اسمنا راه باين هنا في الاسواق جزائرية في 69 ولايه، بسم الله ما شاء الله معروفين. رانا من 2017 معاكم، مازال حد الان. اللي دا عليا ال canapé في 2017 يبعث لي في les clients، يعني راه تشوفوا دروك احسن واتقن واجود الموديلات في ال canapé في الاسواق الجزائرية. خاوتنا نبدو لكم بسم الله ما شاء الله. عندنا ال moustache خاوتنا الحنون في la couleur تاع خاوتنا، عندنا trois couleurs، عندنا في الباج وعندنا في ال blanc وعندنا في ال marron. يجي فيه نخدموا فيه خويا سيد احمد 70 سنتيم عرض كي قاعدة تلمسانيه على متر و84 بال mélamine، دي بالضمان والجودة والاتقان. هذه ديها عليا ça y est. فيه trois couleurs، عندك في الباج، عندك في ال blanc، عندك في ال marron تاعه. خاوتنا السعر خاوتنا راح يزيد، راه شو زيادة في الخشب، ربي يجيب الخير والسلام. الخشب راه غير في الزياده. السعر غادي نديرو لكم 950 خاوتنا وتدي دراهمك معاك. الطابله غادي نديرو لها 1,250,000 وتدي دراهمك معاك. خاوتنا عندنا الموديل تاع deux étages، بسم الله ما شاء الله، ثاني كيجي mélaminé 70 سنتيم عرض على متر و84. عندنا هكذايا الحجرة الدقة وعندنا هكذايا الحجره، حبه هكا وحبه هكا. صاي خاوتنا هذا ثاني دار 950 والطابله 1,250,000. صاي خاوتنا عندنا موديل بيانو خاوتنا، الموديل بيانو خاوتنا راه فيه ال simple وفيه ال coffret، تبغي تديه فيه في ال simple كاين، تبغي تديه في ال coffret كاين. 950,000 وال simple تاعه 750. زين عندنا الحجرة الطابله تاعكم toujours 250 خاوتنا. راكم تميزوا الطابله رانا نخدموها عريضة وطويلة وعاليه وطابله طابله تشوف فيها وجهك. عندنا الموديل خوتنا تاع الحجرة المايله خوتنا، comme toujours 70 على متر 84 nouveau pot تاع الكاس. ونسينا باه نحكيو لهم الداخل باللي بالمسمار والكولا وبال nouveau pot ماشي contreplaqué، نسيناها. شوف اروح تتقلش 850، المرقازه 850. خويا سيد احمد رانا فوتنا لهم تسعة تاع les modèles، بسم الله ما شاء الله. وغدوه ان شاء الله غادي نفوت لكم انا والاخ اسامه، راه تعبان اليوم، شوفوا كيف راه داير، شوفوا كيف راه داير، راه تعبان. غدوه ان شاء الله راح نفوتوا لكم les modèles، تسعة تاع les modèles واحد اخرين. المحل تلمسان بوجليده. سلام الله عليكم.